من كل داء فينا وعافنا يا ربنا واحمينا واشفينا من كل داء فينا وعافنا يا اتباع المصطفى وفقنا ومن حمية حبه فرزقنا وزين الظاهر والبواطن بكل علم ظاهر وباطن واغصن بقهر كل من أذانا ومن بسوء غدنا وحمانا وكف كف الظالمين عنا ولي سواك ربي لا تكلنا ونجينا من كيد كل حاسد وشامت معلم. الحمد لله تبارك. So the zikr. One more. Yeah, the one is the one لا إله إلا الله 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 لا إله
Allahumma salli ala Sayyidina. La ilaha illallah. This is La ilaha illallah by the chest. And this is La ilaha illallah by the chest. In the racket. Yeah. You got an album, you got a song? This is the zikr.